نجي ندعم سين او صاد. تريد حق الله؟ اي حق الله شريك. يعني مو حق عبد الله. لا، مو حق. الله. الله. والله المنتخب إيه. من بدايته اللي صنع المشاكل وسوى هذه التفرقة وتبع سياسة تفرق تسد رئيس الاتحاد. اتحاد؟ رئيس الاتحاد. شلون يعني؟ ضم مجموعة الى جانبه وبعد مجموعة اخرى. احنا فيما يخص لا، لا. المنتخب. هو خلي اللي يكون زرع منطقيين. هذا الموضوع. وبعدين فيما حيدر مو يخص بس هذا الشيء، المنتخب. مو بس هذا ابو الشيء. ادم. فيما يخص أبو آدم، المنتخب. ابو ادم. إيه؟ منذ البداية ايه ولحد هذه اللحظة مسؤولية الكابتن عدنان درجال، واتحدى واحد من الاتحاد okay. فيما يخص المنتخب الوطني okay، عنده طيب. راي او عنده تدخل ليش فيه. ابو طيبة؟ بالكامل. احنا شو ننسى؟ ليش احنا نسينا السبوره؟ لا القصيد لا والله نسينا السبوره. ليش انت يعني تتوقع جراهام ارنولد هسه هذا اي نعم. نعم. يعني هاي تشكيلته وهو يستدعي وهو يجيب؟ انت برايك اذا مدرب يعني ابو امير. اي اذا خليني اقول لك ضميرك ضميره والله اذا هذا مدرب ويجي يتدخل بيه مدرب عالمي ومدرب ويجي لا تقول واحد لي يتدخل بيه، لا والله لا خيرا بي. لا ابو امير. انا والله العظيم جاوبني ضميرك ابو امير. ها؟ الف مرة لا خير لي. لا والله. يعني النقطة وين؟ انا ما يعني يعني لا انت مع مقتنع- المدرج اجيب مقتنع اليوم المدرب؟ يلعب هاي واللاعب المدرب كان يعني، اساسي مع المدرج، يعني حتى الاحتياط ما يبغى. ابو ادم إيه. هسه احنا مو نتكلم يعني الرجل هاي تجربتين، لا حتى ما ابو نبخس مصطفى حقه. لا يا بس أخي دقيقة بس عن اذنك. تفضل. إيه. هسه عدنان يخلي التشكيلة؟ لا يتدخل. يتدخل؟ اي والله. يعني اليوم لو غالبين تقول عاش ايده لعدنان؟ اي والله. والله ما حكيت ضميرك. والله حكيت ضميري. العفو ابو مصطفى. لان كل احنا كان هوسنا وطبلنا وقلنا عمي تعال لا تطلع من الاتحاد وحق هاي النعمة اللي قدام. يعني اكو نقطة شنو؟ كان كل احنا حتى لو راد يروح نشلب يعني يعني أكو مثلا هسه بالنجاح اكثر من قلنا برنامج أوقف. قلت اذا إيه. تاهل لازم بالفشل قلنا اطلع غير ايه طبيعي خلاص هاي كرة قدم بعد يعني شنو؟ يعني بالنجاح تبقى إيه. وبالفشل تطلع. الله يعني محمد هو عشان نقول هو هذا الموضوع. خلاص الخلاصة الله محمد وعلي وياك عمي. لا والله. فكنا رحمه لوالديك انتهى اسود الموضوع. وابيض. احسنت هذا خلاص طلب. يعني شو الكلام اللي قلناه؟ هو هذا الكلام اللي حكيناه انت لخصته. هاني هاي ما يعني هي خلال الست.